يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون شيخ المحشي. بالنسبة لشيخ المحشي طبعا هذا الفيديو الثاني لإلي. اليوم رح أعمله بطريقة بتمنى كثير إنها تعجبكم. تابعوها معي بالتفصيل وتعالوا نشوف خطوات العمل خطوة بخطوة. أول إشي هون رح نحضر للكوسة، أكيد الكمية تقديرية. أنا هون تقريبا استخدمت 4 كيلو من الكوسة. حاولوا تنقوا حبات الكوسة تكون معكم يا أما صغيرة أو حجم وسط. طبعا هون أنا غسلتها كثير منيح، بعديها حطيتها بالمصفاي. طبعا الكوسة اللي استخدمتها اليوم بما أنه هالأيام هي موسم الكوسة استخدمت الكوسة البلدي، ما شاء الله طعمها. طبعا هون بلشت أحفر فيها، وأول ما خلصت حفر حطيتها في مي. طبعا المي حطيت فيها تقريبا معلقتين كبار من الملح. نقعت الكوسة في المي والملح، بعديها غسلتها كثير منيح. وهلا هون رح أحطها بمصفاي. طبعا لازم تتصفى عندي تماما من المي. هلا هون بخليها على جنب حتى تتصفى. بهاي الفترة رح أحضر للحمة. بالنسبة للحمة هون رح أستخدم معلقة كبيرة من السمنة تعطي نكهة طيبة. ما حبيتوا تستخدموا السمنة أكيد ممكن تستخدموا الزيت النباتي. راح أنزل هون حبتين كبار من البصل، طبعا فرمتهم كثير ناعم من قلب البصل مع السمنة. وأول ما أشوف عندي هون البصل الذبل راح أحط معلقة صغيرة من الملح، بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. بقلبهم مع بعض بتركهم تقريبا مدة دقيقة. بعدين هون رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون أنا استخدمت مفروم بقري، إذا حبيتوا تستخدموا مفروم الغنم أكيد ممكن. الكمية اللي استخدمتها هون تقريبا كيلو و100 جرام. بقلبهم مع بعض، الغاز عندي هون رح يكون على العالي. وقبل ما تنشف عندي هون مية اللحمة راح أحط البصل. طبعا هاي الخطوة اختيارية، حطيت هون حبة كبيرة من البصل بتعطي نكهة كثير طيبة للحمة. بقلبهم وراح أنزل هون البهارات. بالنسبة للبهارات هون راح نحتاج نص معلقة صغيرة من الهيل المطحون، معلقة صغيرة من البهارات السبعة، ربع معلقة صغيرة من جوز الطيب، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة صغيرة من الملح. طبعا البهارات ذوق شخصي، ممكن تحطوا البهارات اللي انتم بدكم اياها، بس هاي تعتبر البهارات الأساسية. على جنب سخنت معلقة كبيرة من السمنة، نزلت الصنوبر، قلبت شوي حتى أخذ معي اللون الذهبي وخليته على جنب. طبعا هون حطيت اللحمة بالمصفاي، صفيت كثير منيح من المي، نزلتها بالصحن. هون عندي اللحمة باردة، الأفضل إنها تكون معكم باردة لما تيجي تشتغلوا فيها. ونزلت هون الصنوبر. رح أحكي بالنسبة للصنوبر مش متوفر ممكن تستخدموا شرائح اللوز، وإذا ما حبيتوا تحطوا مكسرات أكيد برجع لكم. بقلبهم. وهلا هون رح أبلش أحشي في الكوسة. لما تيجوا تحشوها لازم تحطوا كمية كثير منيحة، حاولوا ترصوا اللحمة شوي لتحت وتعبوها للأخير. طبعا هون أنا اشتغلت كل الكمية. وهلا هون رح أحضر للخطوة اللي بعديها. طبعا هون استخدمت صينية حطيت فيها كمية منيحة من الزبدة بتعطي نكهة طيبة. إذا حبيتوا تحطوا سمنة أو زيت أكيد برجع لكم. رتبت حبات الكوسة ورجعت هون دهنت الوجه. طبعا هاي الخطوة هون رح أشوي الكوسة. في العادة إحنا بنعمل شيخ المحشي إنه نقلي حبات الكوسة، بس جربوا إنكم تشووا رح تاخذوا نفس النتيجة. قبل ما أدخل الصواني هون الفرن غطيتهم بورق الزبدة وورق القصدير، ودخلتهم على فرن حامي من تحت طبعا في البداية، بعدها بشغل الشواي من فوق. بهاي الفترة هون رح أحضر للرز. رح نحتاج نص كاس من الشعرية، قلبتها بالزيت النباتي. أول ما أخذت عندي هون الشعرية اللون الذهبي نزلت الرز. الرز هون طبعا غسلته كثير منيح، نقعته مدة النقع ربع ساعة، صفيته كثير منيح من المي. هون كمية الملح أكيد تقديرية، حطيت تقريبا معلقة كبيرة. بقلبهم كثير منيح وبنزل عليهم المي السخنة. لازم تكون عندنا هون المي السخنة لما تيجي تنزلوها فوق الرز. طبعا في البداية رح يكون عندي الغاز على العالي. أول ما أشوف عندي مية الرز نزلت عن الوجه بغطي الطنجرة بوطي الغاز حتى يشرب عند الرز كل كمية المي. هيك عندي طبعا الصينية أول ما حمرتها من تحت. لازم تشوفوا حبات الكوسة أنها أخذت معاكم لون. هلا هون رح أرجع أدخلها الفرن ورح أحطها تحت الشواية. بهاي الفترة هون رح نحضر للبن. بالنسبة للبن هون أنا رح استخدم اللبن البلدي. طبعا استخدمت اللبن البلدي من طيبة، ما شاء الله طعمه وفيه حموضة كثير طيبة للأكل. طبعا هون الكمية اللي استخدمتها علبتين ونص، كل علبة فيها كيلو من اللبن. هون نزلت علبتين ونص. طبعا الكمية تقديرية حسب كمية الكوسة انتو عم تستخدموها. في البداية هون طبعا رح أحط مع اللبن 3 ملاعق كبار من النشا. عندي هون معلقة النشا لازم تكون مليانة. بحركهم على البارد باستخدام المشبك حتى يصير عندي القوام ناعم. إذا حبيتوا تستخدموا الجميد مع شيخ المحشي أكيد ممكن.
طبعا هون رح أحط الطنجرة على الغاز عندي هون رح يكون في البداية على العالي. بنستمر في التحريك حتى يبلش عندي اللبن يسخن. لازم تحركوا اللبن حتى إنه ما يفرط معكم. طبعا هيك عندي الكوسة أول ما طلعتها من الفرن. هلا هون رح أحط معلقة كبيرة من توابل مرق الدجاج، بيعطي نكهة كثير طيبة. ممكن تذوبوه في المي وتنزلوه فوق اللبن. طبعا اللبن هون أنا رح أرخيه بالمي، رح أحط تقريبا كاستين كبار من المي الساخنة. ما ترخوه بالشنينة لأنه عندي هون اللبن حامض. رح أنزل هون الكوسة. طبعا الكوسة هون بعد ما حمرت الوجه، ما شاء الله نكهتها وطعمها جدا شهي. طبعا هاي الطريقة لازم تجربوها. هون رح أتركهم يغلوا تقريبا مدة 10 دقائق مع بعض. شوفوا قوام اللبن عندي، قوامه جدا شهي. هون طبعا رح أحط على جنب معلقة كبيرة من الثوم، حطيتها بمعلقة كبيرة من السمنة. طبعا السمنة هون سخنتها كثير منيح. ورح أحط هون معلقة صغيرة من النعناع الناشف، بيعطي نكهة كثير طيبة. رح أنزلهم فوق اللبن. بهاي المرحلة بتنزلوا الملح. طبعا الملح حسب الذوق وحسب اللبن اللي انتم مستخدمينه. انا هون حطيت معلقة صغيرة. تركتهم يغلوا على الغاز تقريبا مدة 10 دقائق، طبعا على نار واطية، وبعديها قدمتهم. ما شاء الله النكهة والطعم جدا شهي. زي ما حكيت لكم هاي الوصفة من الوصفات اللي لازم تجربوها. ولازم كمان تجربوا الكوسة بهاي الطريقة، رح تاخذوا النتيجة جدا شهية. بالنسبة للتقديم هون طبعا نزلت الكوسة. إذا حبيتوا تحطوا رشة على الوجه من النعناع الناشف أكيد ممكن. أنا زينت الوجه هون بالشرائح اللوز وقدمتهم. وهاي وصفتي لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.